أهلا وسهلا فيكم ببرنامج The Straight Up Startup. موضوع حلقتنا لليوم هو الاقتصاد الأردني في زمن كورونا. رح يحكي لنا أكثر عن هذا الموضوع ضيفنا واللي هو خبير اقتصادي بامتياز. بدأ مسيرته المهنية في قطاع الاتصالات وتكنولوجيا المعلومات قبل أكثر من 27 سنة. أسس وأدار مجموعة مرشدين العرب، وهي مجموعة متخصصة في الأبحاث والتحليل والاستشارات المعنية بالاتصالات وتكنولوجيا والإعلام. عمل مستشاراً أولاً للاتصالات والتكنولوجيا في مجموعة يانكي في بوسطن، وما بين عامين 1998 وال2000 عمل ضيفنا كمحلل رئيس في فرع أبحاث الاتصالات التابع لي Economist Intelligence Unit في بوسطن. انتخب لموقع رئيس هيئة المديرين في جمعية شركات تقنية المعلومات والاتصالات الأردنية إنتاج، وهو حالياً كاتب ومحلل قطاعي واقتصادي يعني بالشؤون المحلية الأردنية والعربية الاقتصادية. وأيضاً يترأس رابطة GSMA واللي هي Global System for Mobile Communications في الشرق الأوسط وشمال أفريقيا. وضيفنا هو جواد العباسي. أهلا وسهلا فيك جواد. يا هلا فيك، شكرا رجائي، فرصة سعيدة. أهلا وسهلا فيك. بدي أبلش معك موضوع مهم جدا واللي هو موضوع البطالة. هلا مع الأسف إحنا بنعرف إنه موضوع البطالة متلاصق في اقتصادنا الوطني له من وقت طويل، وهو من أكبر محدداته وسلبياته كبيرة جدا، وخصوصا على فئة الشباب. وما دام حضرتك على اطلاع بهذا الموضوع، فبدي أطلب منك توضح لنا كيف ازداد موضوع البطالة في زمن كورونا، وشو الحلول الممكنة لنحد منه. للأسف موضوع البطالة في الأردن موضوع صعب كتير، من ناحية إنه البطالة عالية جدا من قبل الكورونا. يعني إحنا بنهاية 2019 وصلت نسبة البطالة الرسمية ل 19.3%، اللي هي رقم قياسي مرتفع كتير. وزي ما بتعرف البطالة بيقيسوها من اللي مش ملاقي شغل وبيدور على شغل. فالبطالة تشمل فقط اللي بيدور على شغل. اللي يئس من إنه يلاقي شغل ببطل ينحسب بالبطالة. يعني مثلا ممكن تكون في عندك صبية أردنية خريجة جامعة بمنطقة ما فيها شغل كتير، فهي مش عمالها بتدور على شغل، فهي لا تحسب ضمن البطالة لا إلا إذا صارت تدور على شغل. فبسموهم اللي هم المحبطين، اللي هم مش عمالهم بدوروا على شغل لأنه يأسين يلاقوا شغل، لكن هدول ما بنحسبوا بنسبة البطالة. فالوضع للأسف كان كتير صعب ما قبل ما تضربنا الكورونا، ما تضرب العالم الكورونا، بنسبة أكثر من 19% نسبة بطالة. بالشباب والصبايا اللي تحت 24 نسبة تتجاوز 50%. يعني 1 من كل 2 خريجين فريش جراجويتس في البلد ما كانوا يلاقوا شغل. اللي شفناه طبعا بعد الاقتصاد ما تعطل من ناحية انه المطار سكر، ما اجوا المغتربين زي ما متعودين يجوا، ما اجت السياحة اللي احنا متعودين تيجي، صار في لخبطة، صار في عدم شفاف، صار في ضبابية وعدم وضوح للمستقبل. فبالتالي اللي كان ناوي يستثمر قال لك لا، بخفف استثماراتي لأشوف شو رح يصير. كل هذا اللي شفناه بنهاية النصف الأول من 2020 ارتفعت البطالة لرقم قياسي جديد كبير، تقريبا 23% صارت. هذا احنا لسه عمالنا بنحكي شهر 6، لسه ما عرفنا نتائج الربع الثالث اللي بتنتهي ب30/9. فالوضع صعب، الله يعين، لكن ما لازم نيأس. المفروض نلاقي حلول لهي المشكلة. لكن بالرقم 23%، يعني لما أنا حللت الأرقام، يعني إنه في عندك تقريبا 23,000 خرجوا من السوق نهائيا، بطلوا يدوروا على شغل. أنا بتوقع جزء منهم أحبط شوي، وجزء كمان استغل إنه هو قادر يتقاعد من الضمان الاجتماعي، سواء تقاعد مبكر أو تقاعد شيخوخة، وتقاعد. يعني استغل الفرصة وقال بدل ما أنا الوضع صعب على الشركة اللي أنا فيها، هيني بتقاعد مبكر وبخرج من سوق العمل ليصير هيك. وبنفس الوقت في فوق 80,000 شخص فقدوا وظائفهم ولسه بيبحثوا عنها. فالوضع صعب. أعتقد نتائج الربع الثالث اللي بتنتهي ب30 أيلول راح تكون شوي أصعب، ويمكن هاي هي تكون البيك، وإن شاء الله الوضع يتلحلح ما بين 2000 نهاية 2020 وال2021، خصوصا إذا أخذنا سياسات معينة بالاقتصاد لتحفيزه، وترجع تقل البطالة ويرجع حركة النمو الاقتصادي ترجع من جديد. ما بيقلل لك البطالة في أي اقتصاد
إلا خلق فرص عمل جديدة، سواء باستقطاب الاستثمارات أو إعادة دوران أو التحفيز الاقتصادي للاقتصاد من الحكومات ومن المستثمرين. وزي إيش هي السياسات اللي بتحكي عنها اللي ممكن تخفف من البطالة؟ لازم تحفيز مالي حكومي، يعني اللي هو في الوضع اللي انت صار فيه خسرت السياحة وخسرت كثير من الأسواق المغتربين اللي يجوا عندك، وخسرت كثير أسواق تصديرية مثلا، وصار في كركبة بالوضع. لازم الحكومة تعوض الوضع بخلق ضخ سيولة في الاقتصاد، يحبذ تكون في مشاريع بنية تحتية وفي دعم للشركات ليصير نوع من التحفيز المالي اللي شفناه بأوروبا وشفناه بأمريكا. طبعا الدول تختلف في مقدرتها على سياسات التحفيز المالي، لكن مثلا يعني احنا سياحيا كانت 2019 سنة ممتازة جدا. مش غلط نفكر نستثمر في القطاع السياحي للمستقبل، لأنه الأمور ما رح تضل زي ما هي كانت بال2020، رح ترجع الأمور لطبيعتها. يتوقع سياحيا ترجع الأمور لطبيعتها بعد منتصف 2022. مش غلط نستغل الفرصة إنه نستثمر بالقطاع السياحي الأردني ليكون قادر على استقطاب سياحة داخلية وسياحة خارجية، ومنه بنفس الوقت نخلق فرص عمل. أحد الأفكار اللي بفكر فيها دوما إنه إحنا ما في عنا بحيرات طبيعية في الأردن، لكن الشعب الأردني بيحب الرحلات بس. وإذا بتروح على معظم سدود المملكة بتلاقي الأردنيين بيروحوا عليهم كل نهاية أسبوع، بيحبوا. صح. الإنسان بطبيعته بيحب منظر المية والخضار وكل شيء. صح. في عنا سدود كبيرة في الأردن، جزء منها يصلح لسياحة داخلية مرتبة مقننة، يعني مثلا سد الكفرين، سد الكرامة، سد الموجب، سد الوالي، سد الملك طلال طبعا، سد الوحدة، سد زقلاب شرحبيل بن حسنة. هاي السدود كثير حواليها بتستقطب أردنيين بيجوا، لكن على الأغلب بيروحوا ماخذ مشاوي معه، ماخذ أكله معه، ما بيحفز إشي في الاقتصاد المحلي اللي حوالين المنطقة، باستثناء ربما سد زقلاب في معمول حواليه إيكو بارك مرتب كتير. أعتقد هذا بيكون نموذج لباقي السدود. مش غلط نفكر بأنه الحكومة تضخ شوية أموال في السنة القادمة لتطوير هذه السدود سياحيا، من ناحية مثلا اللي بزبط يكون في تعمل زي مرسى قوارب صغيرة، قوارب تجديف، وبعدين يصير فيها قوارب، وتعطي مجال للقطاع الخاص بأسلوب عطاءات شفافة، إنه يا عمي إحنا في عنا أماكن ل3-4 مشغلين لقوارب ليصيروا يأجروهم للمصطافين أو للرحلات الداخلية اللي بتيجي، وإذا بتحسنوا هذا بصير يجيك رحلات مغتربين ورحلات خليجيين برضو للبلد. ممكن كمان تطورها سياحيا من ناحية توفر مرافق صحية للشوي. هلأ هذا الحكي كله ممكن أنت تستغل سنة 2021 الحكومة تضخ مصاري في البنية التحتية هاي، اللي هي أنت نفس إنشاء البنية التحتية بيستهلك إنتاج محلي، بيخلق فرص عمل محلية مؤقتة في إنتاج هذه التطويرات السياحية حوالين السدود، وبعدين بال2022 فما بعد نفس الحركة التطويرية اللي أنت عملتها بتصير تخلق فرص عمل دائمة في السياحة المحلية والخارجية حوالين السدود. هاي مثلا إحدى المقترحات اللي موجودة لتحفز الاقتصاد. والحلو إنه طبعا بهيك استثمارات معظم مدخلاتها محلية، يعني تحتاج انت حديد واسمنت وعمالة محلية، والمقاولين موجودين أصلا، فما راح تطلع الفلوس برا البلد، بالعكس بتصير سيركوليتنج جوا الاقتصاد الأردني نفسه، وبتخلق فرص عمل جديدة وبتخفف البطالة، وبنفس الوقت بتأسس لخلق فرص عمل دائمة في السياحة لاحقا. وشو دور الشباب خصوصا بالبطالة، يعني مع نفسه هو، خلينا نحكي شو بيقدر يعمل مع نفسه؟ بده يشوف يعني الوضع تنافسي للغاية. يعني إذا أنت معك شهادة معينة، على الأغلب في 400-500 واحد عنده نفس الشهادة. صح. فبدك أنت كشاب أو كصبية في هاي الأوضاع تشتغل على حالك. المهم برأيي بالإضافة للمهارات اللي تعلمتها في الجامعة أو في الكلية، مهم جدا مهارات التواصل، مهم جدا مهارات الكمبيوتر، مهم جدا معرفة اللغة الإنجليزية. يعني صح.
أنا برأيي أي شخص هلا مش ملاقي شغل ما يضيع وقته وهو يندب حظه أو حظها ويقول مش ملاقي شغل وضع صعب. 100% مش ملاقي شغل وضع صعب، لكن تقدر تستغل وقتك الحالي لتطور معرفتك في الكمبيوتر، خصوصا بالبرودكتيفيتي سويت، الأوفيس والأوتلوك والإكسل والباوربوينت. مش غلط كمان إذا إنجليزياتك مش كويسة تحسن إنجليزياتك، إذا عربياتك مش كويسة تحسن عربياتك كمان. يعني القدرة على الكتابة بالعربي بطلاقة والقدرة على الحديث باللغة العربية كمان مهم جدا. فأنت بتستغل فرصة التعثر على العمل هاي لتحسن مهاراتك، لأن إن شاء الله تلاقي شغل أحسن. بس الوضع صعب، ما الواحد يكون متفائل كثير، لكن زي ما حكيت يعني إن شاء الله بتتحسن الأمور بفترة السنتين الثلاث القادمات. خصوصا إن احنا عم نحكي كمان مثلا اللي هم السوفت سكيلز، مثلا اللي هي لغات البرمجة وغيرها من الأشياء واحد ممكن يفيد حاله فيها. رجائي السوفت سكيلز أهم شيء. يعني إذا بتطلع أنت معظم الوظائف الموجودة في القطاع الخدمي ما بتكون درستها في الجامعة، سواء بتشتغل مبيعات أو في قطاع السياحة المطاعم أو في مثلا بالسيلز أو بالمبيعات أو بالتسويق. على الأغلب هي مهارات مكتسبة. الجامعة اللي الواحد بيستفيد منها أساسا هي القدرة على التعلم. أنت بتطلع من الجامعة قادر على التعلم، قادر على البحث، إنه أنا إذا بدي أبحث عن معلومة معينة كيف بدور فيها في الكتب، كيف بدور فيها في المراجع. اللي بيطلع من الجامعة وما عنده هاي المهارات برأيي ضيع في الجامعة. أساس الجامعة تتعلم المهارات هاي اللي هو التعلم دائما واكتساب مهارات جديدة. صح، والبحث وغيرها من الأمور. طب هلا بدي أروح معاك على موضوع التيسير الكمي. هلا التيسير الكمي هي سياسة غير نقدية بتبعها البنك المركزي لتنشيط الاقتصاد القومي عندما تصبح السياسات التقليدية غير فعالة. هلا بدي أترك لك المجال لتوضح لنا أكثر إيش هو التيسير الكمي وآثاره ونتائجه على السوق الأردني. التيسير الكمي إلى حد كبير هلا بمعظم دول العالم البنك المركزي مستقل، والبنك المركزي هو المسؤول عن العملة. وخلافا لما يعتقد الكثيرين، العملات في العالم بطلت مربوطة في الذهب. يعني هلا الستيرلينج باوند، ليش اسمه ستيرلينج باوند؟ لأنه بزماناته الباوند، ورقة الباوند الاسترليني تعطيك حق ستيرلينج فضة، تعطيك حق تأخذ باوند فضة مقابله. فكانت العملات كلها مربوطة بالذهب وبالمعادن النفيسة. هالحكي من زمان بطل موجود، يعني من السبعينات العملات كلها مش مربوطة بالذهب. العملات حسب الطلب عليها رايح جاي. الدولة اللي بتصدر كثير على فيها طلب على عملتها، لأنه هي لازم تشتريها بعملتها، فبتصير هي عملة صعبة. أوكي، هاي أول نقطة نتذكرها. البنك المركزي في معظم دول العالم مستقل، هو مسؤول عن الاستقرار النقدي، ومسؤول على إنه التضخم ما يزيد، ومسؤول بيحدد أسعار الفائدة، وبتعامل مع القطاع البنكي بعدة أدوات. مثلا البنك قديش لازم يخلي فيه احتياطيات إجبارية، بيقللها أو بيزيدها البنك المركزي ليزيد السيولة. التيسير الكمي لما البنك المركزي يقول أنا بدي أخلق نقد جديد أضخه في الاقتصاد، لكن هذا مش ببلاش على الحكومة، بعطيه للحكومة كدين عليها. أوكي. فهو بضخ المال، فهو عمليا بنتج مال جديد، لكن بيعطيه للحكومة على شكل دين للحكومة لازم تسده ولازم تخدمه سنويا، والحكومة بتروح بتصرفه في تحفيز في الاقتصاد. هلأ في دائما له مخاطر، لكن آخر تقريبا 10 سنين لاحظنا أنه التيسير الكمي اللي عماله بصير بطل يخلق تضخم زي ما كان متوقع بأدبيات الاقتصاد. فلسبب ما الأمور تغيرت، فعشان هيك شفنا بأوروبا تيسير كمي كبير، شفنا بأمريكا تيسير كمي كبير، وحتى في الأردن عملنا تيسير كمي خفيف على قدنا. لما عبر الشركة الأردنية لضمان القروض اللي هي مملوكة في معظمها للبنك المركزي والبنوك الأردنية، البنك المركزي دينها 300 مليون، أعطاها 300 مليون دينار. دينتهم للحكومة عبر سندات خزينة، فالحكومة أخذت 300 مليون دينار صرفتهم في الاقتصاد بشهر 4 أو 5، وحاليا بتسدهم قاعدة للشركة الأردنية ضمان القروض، اللي هي كمان ضمنت قروض كتيرة للقطاع الخاص كنوع من التحفيز الهاي. أنا برأيي إذا نقدر نقنع البنك الدولي صندوق النقد الدولي اللي هو حاليا عندنا بينه اتفاقية لتيسير كمي آخر نصرفه لمثلا مشاريع تطوير السدود، مشاريع النقل العام، مشاريع مثلا القطار أو الخط السريع بين عمان والزرقاء اللي قاعد بصير حاليا،
هذا بيساهم بزيادة فعالية الاقتصاد، وبيساهم بخلق فرص عمل وانت بتعمل البنية التحتية هاي. وحتى لو يعني تيسير كمي مش ممكن هو بيزيد المديونية، فهذا الحكي له ممكن آثار سلبية هو تجاه شوف الحكومة. بالضبط، هو بس لأنه بيزين المديونية ولأنه الحكومة مجبرة تسد هذا التيسير الكمي اللي بيصير، هو يفرق عن طباعة المصاري اللي كانت تصير بالزمانات. يعني كان مرات البنك المركزي الحكومة تطبع مصاري وتصرفها، فهذا بيؤدي لتضخم. التيسير الكمي أخف من هاي النقطة، أنك أنت صح بتخلق نقد جديد في الاقتصاد، لكن الحكومة مجبرة تسده ومجبرة تخدمه كدين. فهي مقيدة شوي. ودائما يعني كينز مثلا بيقول دائما لما يصير في عندك أنت انكماش اقتصادي، هذا وقت إنه الحكومة تتدين وتصرف. بعدين لما يصير في عندك رواج اقتصادي، المفروض الحكومة من عوائد الضريبة الزيادة اللي بيصير بالرواج الاقتصادي تبدأ تخفف ديونها. اللي بيصير في كتير دول إنه الحكومة بتدين وبتصرف وقت الكساد، وبرضه وقت الرواج برضه بتضلها تدين وتصرف. هي هاي المشكلة. يعني انت المفروض وقت الرواج انت المفروض يكون الانفاق الحكومي انتي سايكليكال. يعني لما يصير في عندك كساد في البلد لازم تبدأ تنفق الحكومة. لما يصير في رواج والاقتصاد والقطاع الخاص هو اللي عماله بيستثمر وبضخ فلوس في البلد، الحكومة لازم تخفف صرفها في الاقتصاد وتصير تخفف ديونها من نتاج الضرائب وتحصيل الضرائب وقتها. واحنا هلا بالبلد احنا ايش وضعنا الاقتصاد يعني او بالاقتصاديات احنا ايش ممكن نوصف؟ احنا حاليا بكساد. احنا حاليا في كساد. أوكي. لانه احنا هاي السنة راح ينخفض حجم الاقتصاد في الأردن. يعني المتوقع ينخفض من 3.5 ل 5.5%. فبالتالي انت انتقلت من فترة من مرحلة كان فيك نمو خفيف، النمو كان ما بيواكب الزيادة السكانية. يعني انت بلد زي الأردن لما تنمو بنسبة 2-2.5%، هذا عمليا مع النمو السكاني. فنسبة حصة الشخص، حصة الفرد من الاقتصاد مش عمالها بتزيد. انت عشان تحس بالنمو وتحسن الوضع الاقتصادي في الأردن لازم تنمو 3-4 أضعاف نسبة النمو الاقتصادي عشان جد تحس بفرق نوعية الحياة يعني الوضع الاقتصادي للناس تحسه في تحسن. فإحنا من قبل الكورونا ما كان في عنا نمو كفاية، كنا ننمو يلا على قد نمو الاقتصادي، الحجم النمو السكاني عفوا. فبالتالي حصة الفرد من الاقتصاد ما كانت تزيد. هاي السنة راح تقل. يعني هاي السنة السكان راح يزيدوا 2% والاقتصاد راح يقل 5%. فحصة الفرد من الاقتصاد GDP per capita راح تقل بحدود 6-7%. أوكي. وهذا ضربة مش سهلة بالمرة بال2020. يعني حتى مع عدد الوفيات بالكوفيد، الوفيات الحمد لله لسه مش كتير، بس هو بس يعني احنا النمو السكاني 300,000 بالسنة. ان شاء الله ما يموت هالقد، يعني ما بنتوقع يموت. لا ان شاء الله ان شاء الله نمر منها بوفيات كثير اقل من اللي ممكن ان شاء الله. تمام. هلا نبدأ نروح معك على هيكلة أو تركيبة السوق العمل الأردني. هي غير واضحة وشوي مشتتة، فشو السبب وكيف ممكن نعالج هذا الأمر؟ سوق العمل الأردني يتميز عنا بثلاث محددات، ثلاث كاركترستكس، ثلاث مميزات. أولا نسبة بطالة عالية، وبنفس الوقت عدد عمال من خارج الأردن كثير، سواء لاجئين فبالتالي هم بالتزاماتنا الدولية لازم يكونوا موجودين، أو عمال بالزراعة وبالكونستراكشن موجودين وكذا. وبنفس الوقت في بطالة، وبنفس الوقت في عنا القطاع العام موظف لكتير ناس، يعني ناس النسبة بس تقريبا فوق 40% بالقطاع العام. وعندنا بعدين القطاع الخاص اللي هو القطاع الخاص الفورمال الرسمي بالاقتصاد الرسمي، تقدر تحدده اللي هو بشركة مسجلة بوزارة الصناعة والتجارة، عندها رخصة مهن، اللي بيشتغل فيها عماله بتقدم عنه لضريبة الدخل، وبنفس الوقت مشترك في الضمان الاجتماعي. فهذا بتقدر تسميه الاقتصاد الرسمي السليم. بعدين في عندك انت اقتصاد غير رسمي واقتصاد الظل. اقتصاد إلى حد ما غير رسمي اللي هو ممكن مثلا يكون واحد فاتح ميكانيك لكن مش ماخذ رخصة مهن ولا مسجلها بوزارة الصناعة والتجارة، واللي بيشتغلوا عنده مش عمالهم مش مشتركين في الضمان. وهي نسبة كبيرة من العمالة عندنا هيك. مثلا كمان اللي بيشتغل بمقاولات مش صحيح بيشتغل عند حدا، لكن هذا الشركة مش مسجل شركة، مقاول أبو خشبة، صح ولا لا؟ ما عندوش حتى مؤسسة مثلا.
هذا كاركترستكس العمالة في الأردن. قطاع عام رسمي، قطاع خاص رسمي، وبعدين في قطاع خاص شبه رسمي أو الظل تماما، وغير القطاع العمالة الوافدة. لما تسكر البلد اللي راتبه ماشي بتأثر كتير قليل. أوكي. لكن اللي بيعتمد بحياته على الشغل اليومي الحر مثلا إذا هو مقاول أو هو شغلته طريش وفجأة قلت له ممنوع تطلع من البيت تطرش، إذا سكرته شهرين زمان تأثر كثير دخله هذا الشخص. كذلك سواق التاكسي لما قلت له ممنوع تمشي السيارات، فكان وضع كتير صعب. وهذا اللي هو رفع نسبة البطالة. يعني لما تحكي نسبة البطالة ارتفعت ل 23%، نسبة عالية جدا. والله يستر زي ما حكيت شو بدها تكون نسبة البطالة بنهاية أيلول اللي هي المفروض تطلع، يعني هالأسبوعين 3 بتطلع مسح البطالة لنهاية أيلول. أوكي. وبدي أسألك شو علاقة تركيبة سوق العمل الأردني مع مخرجات الجامعات أو التعليم العالي؟ إحنا عم نحكي مثلا الجامعات هم الخريجين بكالوريوس أو الماسترز أو فيما فوق، فشو العلاقة بيناتهم؟ أكبر نسبة بطالة بالخريجين. والسبب قد يكون سبب إنه الجامعة بترفع أمل المتخرج بالوظيفة اللي بيقبلها، فبالتالي مش مستعد يقبل بشغل يدوي مثلا، أو مش مستعد يروح يكون هو خريج جامعة يشتغل بدهان أو يشتغل حارس عمارة أو يشتغل بالزراعة مثلا. بس هل هي ثقافة العيب؟ مش بالضرورة. أعتقد مرات إلها دخل إنه الوظائف اللي بيعزف عنها الخريج الجامعة هي أصلا ما فيها أمان وظيفي، ما فيها حد أدنى للأجور، ما فيها تأمين صحي، ما فيها اشتراك ضمان، شغلات كثيرة بتثبطوا إنه ما يشترك فيها. وكمان النقطة المهمة الثانية إنه للأسف عندنا كثير طلاب بروحوا على الجامعة بعقلية إنه أنا بدي أشتغل بشهادتي. أوكي. حتى لو شهادته ممكن تكون واسعة ومداركها واسعة. يعني مثلا اللي بدرس اقتصاد مش ضروري يشتغل بس اقتصادي. صح. اللي بدرس تاريخ وجغرافيا مش ضروري يشتغل مدرس بس. بالعكس بتوسع مداركك إذا أنت بتتعب على حالك، زي ما حكينا بالسوفت سكيلز، كيف مثلا ممكن تصير بياع كويس. إذا أنت بتعرف تاريخ وجغرافيا ممكن تعرف تبيع، لأنه أنت ممكن تحكي بمواضيع كتيرة تفيد الناس فيها وتتحبب شخصيتك إلهم وتصير تبيع. بس في نقطة إنه هل الجامعات عندنا بتخرج الشباب بالسوفت سكيلز المهمة؟ بيطلع مثلا عارف كمبيوتر، عارف كيف يطلع يحكي محاضرة، يحكي بريزنتيشن، يكتب CV. صح. يعني هل مثلا الجامعات عندنا بتطلع الشباب إنه قبل ما يتخرج ب6 أشهر 7 أشهر يبدوا يجهزوه كيف يعمل CV عشان يجيب المقابلة، وبعدين كيف يعمل المقابلة نفسها عشان يجي الشغل؟ بتخيل في عنا تقصير بهاي الأمور. أوكي. يعني ممكن تنصح أنت الشباب مثلا يتجهوا أكتر للأعمال اليدوية أو الأعمال الحرة، ولا ما يعني ضلوا على نفس السيستم؟ أنا نصيحتي يكون مرن. يعني أبدأ أعطيك مثال. أنا دارس هندسة، ما اشتغلت بالهندسة. دخلت اشتغلت بكالوريوس هندسة، درست بكالوريوس هندسة صناعية، ما اشتغلت فيها ولا يوم. بعدين اشتغلت بالكمبيوتر أول عمري، بعدين عملت ماجستير بالإنفورميشن سيستمز، بعدين برضو ما اشتغلت فيها. واو. وبعتبر حالي الحمد لله حياتي كانت مش بطالة عمليا يعني. بس هل دراستي للهندسة ما فادتني؟ لا، فادتني. صرت أعرف الأرقام، أعرف أحلل. عندك طريقة معينة لتحليل المشاكل واقتراح حلول إلها من النظرة الهندسية، مع أني ما اشتغلت بالهندسة. نفس الشيء ماجستير انفورميشن سيستمز أعطاني أسبكتس معينة للتحليل اللي اشتغلت فيه لاحقا، مع أني ما اشتغلت فيه بالحرف. يعني لازم تكون مرن، لازم تركز 100% على زي ما حكينا المهارات السوفت سكيلز، المهارات الناعمة. اللي ما كمان إذا بيجيك فرصة. مثلا أنا من الشغلات اللي صارت معي إنه لما كنت مخلص هندسة اشتغلت بالكتابة. كنت أشتغل زي نوع من الصحافة وترجمة الفاينانشال تايمز تكنولوجي ريفيو للعربي. بأكثر من موقف بالعيلة كانوا يقولوا أوف شو درست هندسة عشان تشتغل ترجمة؟ عادي، لأنه بعدين اشتغلت بالإيكونوميس انتليجنس يونت بالشغل الأساسي اللي هو التحليل اللي فادني في شغل الترجمة لما كنت أعمل بالفاينانشال تايمز ترجمة. أوكي. فهي الفكرة إنه أنت شوف وين في الترندز. يعني أنت هلا عمالك تعمل بودكاست وبتسجل، هل درسته في الجامعة؟ لا. بس هلا الماركت تبعك كل ناطق في اللغة العربية.
يعني صح. أنت السوق تبعك بطل سوق عمان والأردن. السوق تبعك 400 مليون ناطق باللغة العربية. صح. إذا البودكاست وإن شاء الله أعتقد رح يكون ناجح كتير، ممكن الزخم الإعلاني تبعه كأنك فاتح راديو. صح. فهاي صحيح. فرصة عمل. هاي فرصة عمل بالقطاع الخدمي ما كانت موجودة قبل 10 سنين. فالخريج والشباب والصبايا لازم يقولوا أنا وين في عندي فرص عمل، كيف بقدر أستغل التكنولوجيا لا أشوف شو بقدر أعمل أنا وشو أستفيد وشو أفيد كمان. ولازم تخلي عقلك منفتح لوين تروح وين تيجي، بس 100% بعد عن قصة إنه أدرس شهادتك واشتغل بشهادتك طول عمرك. هالحكي بزبط مثلا مع الطبيب، مع إنه الطبيب برضه لازم يضل يدرس ويعني ويحسن من تعليمه ويثابر ويضل يروح. يعني الطبيب اللي متخرج بال80 هلا كل اللي درسه صار outdated إذا ما تعب صح. على حاله وراح مؤتمرات وعماله بيقرأ أول بأول completely outdated. صح. ففي تحدي. طب أنت هلأ أنا شفت عندك إنك صار في تحول ما بين حياتك التعليمية وحياتك المهنية. احكي لنا أكتر عن هذا التحول وكيف ربطته، يعني كيف صرت مثلا من قطاع التكنولوجيا هلا قطاع الاقتصاد وهكذا. احكي لنا أكتر عن هذا الموضوع. هي صدف كتيرة مشيت يعني. أنا تخرجت من الجامعة بعدين اشتغلت مع Ideal Systems اللي هو كانوا وكلاء كمبيوترات أبل. أوكي. من 93 لل 95 تعلمت على الكمبيوترات. يعني باي ذا واي بالجامعة ما طلعت مهندس صح، بس ما كنت أعرف كتير بالكمبيوترات. شغلي مع Ideal Systems وكيل أبل في الأردن خلاني أتعرض للكمبيوتر وأفهمه كتير وكل إشي. بعدين اشتغلت مع أول ISP في الأردن، الإنترنت سيرفيس بروفايدر. وبنفس الوقت كان عندي إيميل أدرس اسمه abbasi@nets.com.jo، أول 50 إيميل في الأردن. واو. ما الحكي زمان ب96. فكان في جريدة اسمها ذا ستار، جريدة أسبوعية بالإنجليزي. أوكي. تنطبع في عمان، لكن كان الناشر أسامة الشريف والتكنولوجي إديتر زيد ناصر أصدقائي لي كانوا كمان سابقين عهدهم وعملوا ويب سايت للصحيفة برضو بال96 95 كان في الويب سايت موجود. كنت أكتب مقال أسبوعي على الإنترنت في الأردن، بعدين أحط اسمي جواد عباسي، أحط abbasi@nets.com.jo الإيميل أدرس تبعي. فجأة بيجيني إيميل من حدا من بوسطن، صبية اسمها روبيكا مير، بتحكي لي أنا بشتغل ببيراميد ريسيرش، بدي أسألك عن المقال اللي كتبته 1 2 3. جاوبتها، فكر صح ما بعرف، جاوبتها وكل شيء. بعد أسبوع بوصلني بالبريد تفاصيل أكثر عن بيراميد ريسيرش. بتطلع بالبروشور هيك بكتبوا والله تقارير عن الاتصالات في الأردن، مصر، المغرب. أسعارها غالية، التقرير 3-4 آلاف دولار. شو يا جماعة هذا اللي أنا بعمله ببلاش طلعتوا أنتوا بتعملوه وبتبيعوه بدخل كويس؟ قالوا والله إحنا عنا هذا البزنس. اتفقت معهم أصير أكتب لهم إذا بدهم تقرير عن الاتصالات في سوريا بروح على دمشق، برجع بيعطوني فلوس على هذا التقرير. أوكي. فهاي فتحت لي باب جديد، إنه أنا هلا صرت والله أنا هلا بقدر أكتب عن شغلات أنا عارفها وأحللها وأبيعها لشركات متخصصة في الأبحاث. وهذا اللي صار. بعدين طلع لي الماجستير بلندن سكول اوف ايكونومكس، رحت عليها بعثة. وبنفس الوقت اللي كانت بتشتغل في بوسطن وكنت أنا بكتب لهم، بعد ما أنا خلصت ماجستير قالت لي أنا تاركة هلا، تعال خد محلي في ببيراميد ريسيرش في بوسطن. فرحت اشتغلت هناك 2 زمان. بعدين اشتغلت باليانكي جروب سنة كاملة، وبعدين رجعت أسست الشركة تبعتي أرب أدفايزرز جروب، اللي هي نفس الموديل اللي كان موجود في بوسطن، اللي أنت بتجيب محللين بتركز بقطاعات الاتصالات في العالم العربي، بتعمل عليهم ريبورتات وبتصير تبيعهم كاشتراكات لأي حدا مهتم بالقطاع هذا. أي قطاع في منافسة بين مشغلين مختلفين، وفي ناس بتبيع equipment vendors، وفي مستهلكين، وفي حكومات بتنظم إله، هذا دائما محتاج تقارير بحثية دورية عنه. أوكي. وهذا اللي صار. فأنت ممكن تعمل نفس الشيء، موجود طبعا شركات بتغطي قطاعات الاتصالات، النقل، الكهرباء، الطاقة، السياحة، موجودة فكرة الريسيرش. وكلها كانت صدفة إني أنا كتبت مقال ب96 بذا ستار، قرأوا حدا في بوسطن وبعت لي عنه إيميل. أوكي. ولأنه عقلي كان إنه أنا مستعد أشتغل أي شغلة بحبها وفي لها مستقبل، اتوجهت لهذا الطريق كله. وبعدين صرت أكتب بالجرايد من خبرة الهاي، وحاليا يعني بكتب بالجرايد كهواية،
ما بكتب دوريا، يعني ممكن أكتب بشهر 3-4 مقالات، ممكن يمر شهرين كاتب بس مقال واحد. لأنه أنا برأيي اللي إذا حدا بيقول لك لازم تعمل لي إشي أسبوعي بتصير صعبة، لأنه بصير أنت مجبر تطلع مقال حتى لو أنت مش حاس في إشي لازم تكتب عنه. بالعكس أنت أحلى لما يكون تتخمر في بالك فكرة، تبحث عنها، تحللها 3-4 أيام، بعدين تقول يلا بدي أعمل فيها مقال. اوكي. وكيف بلش بشركة اللي هي المرشدين العرب؟ احكينا أكتر عن هالمجموعة وشو صار فيها. كنت في بوسطن بال2001. صارت الdotcom bust. الشركة اللي أنا كنت فيها كانت اسمها اليانكي جروب، كانت عاملة السنة اللي قبلها ريكورد بونسز للجميع. لكن بعد الdotcom bust اللي صار عنا قلصوا عدد العمالة 30% مرة واحدة. واو. أنا ضليت معهم لأنه كان في عنا مشروع بأبو ظبي وأنا الوحيد اللي بحكي عربي، فضليت معهم. بس صارت مبينة إنه يعني الشركة خلص بتتقلص عمالها بسبب الوضع الاقتصادي العالمي بال2001. فاقترحت عليهم، قلت لهم شو رأيكم أنا برجع على الأردن بدل ما أقدر أشتغل في بوسطن، بخلص لكم المشروع بس بصير كونتراكتر وبتعطوني راتبي زي ما هو بعد الضريبة. فوين وين سيتويشن، أنتوا بتوفروا وأنا بستفيد وبقعد في الأردن. خلصت المشروع وبنفس الوقت قلت خلاص خلينا أجهز حالي لتأسيس أرب أدفايزرز جروب. أسسناها وأطلقناها. وأهم نقطة إنه إحنا صدفت شوي إنه في الوقت اللي إحنا كنا عمالنا منوظف ناس وعمالنا إجانا مشروع مرتب عملناه وعطانا كاش كفاية نوظف 6-7 أشخاص ونبدأ نركز، كان كل الشركات الأبحاث بالعالم عمالها بتخفض بسبب الوضع الاقتصادي بتخفض الحجم الأعمال تبعها. إحنا كنا عمالنا بننمو، وكان العالم العربي عماله بيحرر قطاعات الاتصالات الدول العربية، فصار في طلب على الريسيرش والحمد لله مشيت كويس. اوكي وهيك بلشت فكرة تأسيس. هيك بلشت الفكرة بالضبط. اوكي هلا بدي اروح معك على التوصيات. فإذا شو هلا بتوصي او شو التوصيات اللي ممكن توصيها او تعطيها حتى يتعافى السوق والاقتصاد الأردني من هاي الجائحة؟ أنا إلي فترة مركز على شغلة انتبهت لها في الاقتصاد الأردني اللي هو الاحتكارات. إحنا عنا بكل مفاصل، مش بكل بس بكتير مفاصل مهمة في الاقتصاد الأردني الاحتكارات موجودة. يعني مثلا في عنا احتكارات في الطاقة. شو معنى احتكارات في الطاقة؟ صحيح أنا عندي 3 شركات تسويق للنفط وعندي 1,000,000 كازية في البلد، ما بعرف العدد بس في كثير كازيات. لكن الحكومة بتحدد السعر وبتحدد سعر البيع وبتحدد هامش الربح. طب أنا شو استفدت؟ ما في منافسة. أنا المفروض أنت يا حكومة طالما صرتي تأخذي ضريبتك مقطوعة على اللتر، المفروض تحكي لشركات الطاقة إنه أنت هلا أنا كحكومة بحدد السعر الأعلى شهريا، لكن والله أنت بتقدر تبيع بسعر أوطى وتفضلوا استوردوا وتنافسوا بين بعض. مش ضروري يكون استيراد النفط بس ب3 شركات. أنا برأيي أي كازية مرخصة في الأردن المفروض تقدر تستورد مباشرة. هذا بيخفض كلفة الطاقة. المنافسة هاي بتساهم، إذا أنت خفضت كلفة الطاقة بتزيد تنافسية كثير اقتصاديات تانية. نفس الشيء في عنا النقل العام عندنا مأساة في الأردن وأساسه احتكارات. يعني أنت بيكون واحد ماخذ طبعة باص صويلح عمان ولا صويلح الجامعة ولا الجامعة الأردنية العبدلي ولا something like that، يعني الطبعة موجودة، الباص بتحركش إلا يشتغلوا لا يعبي الباص، والطبعة تورث وما عليها فيها أي نوع تنافس والخدمة مش كويسة. وشفنا الحكي إحنا كيف كانت طبعة التاكسي وكيف تحسن شوي الوضع مع أوبر وكريم. بعدين الحكومة رجعت عالجت الموضوع كما لو إنه أوبر وكريم طبع تاكسي، صار تقول له أنت معك هالقد عدد، مع إنه مش هيك السيستم. فالمفروض تكسير احتكارات الاقتصاد الأردني بالطاقة بالنقل، حتى احتكارات النقابات المهنية. يعني أنت ما بصير النقابات المهنية سواء محامين أو مهندسين أو أطباء تكون عندهم قدرة على منع المنافسة في السوق، على تحديد الأسعار، على تحديد الحصص السوقية. يعني أنت المحامين مثلا بيحددوا بيقول لك ممنوع المحامي يأخذ توكيل أكثر من 5 شركات. طب يا عمي افرض هذا محامي شاطر بده يوكلوه 20 شركة ومحامي مش شاطر ما بده يجي ولا شركة. هاي المنافسة. ما بصير كمان تحدد حد أدنى للتصميم عند المهندسين أو حد أدنى أو حتى مثلا الأطباء إنه لازم تلتزم بالتسعيرة. طب أنا مثلا طبيب جديد فاتح بمنطقة شعبية بدي كشفيتي ب2، ليش أخذ 5؟ كسر الاحتكارات. تكسير الاحتكارات كلها
سواء بالنقل أو بالطاقة أو بالنقابات المهنية أو حتى في القطاع البنكي إلى حد ما، بيساهم في زيادة فعالية الاقتصاد، والتخفيض الأرباح اللي بتصير بالقطاعات المحتكرة بيصير في زيادة أرباح في القطاعات اللي زادت فعاليتها وزادت إنتاجيتها بسبب تكسير الاحتكارات. هذا مهم جدا نعمله. وبرأيي كمان بهذه الظروف الحكومة لازم تستثمر في تحفيز الاقتصاد، أساسا في مشاريع بنية تحتية مهمة كمان بتزيد فعالية وتنافسية الاقتصاد في المستقبل. أوكي، وهلأ أنا بدي أروح معاك على موضوع كمان مرة الشركات المتوسطة والصغيرة الناشئة، كيف كان تضررها بهاي الجائحة وكيف إيش بتنصح عشان تتعافى أكتر منها؟ هلا في عنا في شغلة مهمة، إنه كتير الشركات الصغيرة والمتوسطة كانت تدفع اشتراكات ضمان اجتماعي لموظفينها. يشمل هذا الاشتراك اللي هو بدل التعطل عن العمل، تأمين التعطل عن العمل. بدفع يعني الشركة بتقتطع من الموظف من راتب الموظف 1% شهريا، وبتضيف عليه منها 0.5% شهريا لا يصير له تأمين التعطل عن العمل من الضمان الاجتماعي. اللي هو إذا تعطل عن العمل بندفع له أعتقد 6 أشهر بحد أقصى 500 دينار بس، يعني فيها بصير نوع من تخفيف الصدمة اللي صار لما وقفت البلد بقرار حكومي بالإغلاق. الحكومة لحد ما استغلت قانون الدفاع لا تتنصل من هاي الشغلة، صارت تقول ادفعوا الرواتب وتدينوا الفلوس من الضمان. مع انه ما انا دافع تأمين، انا إلي من 2015 من وقت ما حطيته بدل التعطل على العمل الشركة عمالها بتدفع. فالمفروض انت كنت تنفذ تعليمات، تنفذ قانون بدل التعطل على العمل اللي كان بدعم الشركات شوي، بدل ما الوضع الحالي اللي هو بتحكي له ادفع له راتب مخفض لكن تدينه من الضمان. ما بصير الشركة تدين خسائرها. لازم يصير في مرونة. انت سكرت البلد، الشركة اللي كانت ملتزمة في الضمان الاجتماعي أقل ما فيها وقت التسكير هذا كان لازم الضمان الاجتماعي، إذا الشخص مشترك في الضمان وكان بدفع بدل التعطل على العمل، المفروض كان ب3 أشهر هدول بدل التعطل على العمل تكيك إن هو اللي يمشي منه، الموظف بأخذ راتبه. وأهم شيء كمان الشركة الصدمة عليها بتخف وبتزيد الثقة في الضمان الاجتماعي. لأنه وقتها بيقول اللي ما كان مشترك، اللي شركته مش مشركيته، بيقول والله راح علي بدل التعطل على العمل. فبصير الموظف يقول لا أنا بدي أشترك في الضمان الاجتماعي. بينما لأنه ما صار هذا الحكي، أنا أعتقد صار في نوع من اهتزاز الثقة في الضمان الاجتماعي، وربما هذا يساهم في العزوف أكثر من الناس إنه يصير يقول لا أمي ما تشركني، خلاص أنا بدي أكون لحالي. أوكي. وبدي أسألك، هلا بيحكوا إنه بما إنه الجائحة لسه ما خلصت، بيحكوا لسه تابعاتها الاقتصادية والنتائج السلبية لسه جاي، هلا ما صار أي شيء. فشو رأيك على هذا الموضوع؟ حسب القطاع، بس مثلا صار شبه متفق عليه إنه قطاع السياحة والسفر مش راح يرجع لمستوى 2019 إلا ب 2023. ف100% حسب القطاع. في قطاعات تضررها كثير كان أقل، وفي قطاعات تضررت كثيرا. السياحة، النقل الجوي، الفنادق، المطاعم كثير تأثرت. لكن مثلا الزراعة مش ما تأثرت كثير حسب ظروفها، بس اللي كان إنتاجه بتصرف محليا بالعكس كان الوضع ماشي حاله لحد. وشو القطاعات الأكثر تأثرا والأقل تأثرا؟ خلينا نحكي بعد الجائحة. القطاعات المسكرة، يعني مثلا لغاية الآن هلا قاعات الأفراح مسكرة في البلد. صح. الطيران كذلك. مثلا أي حدا بيشتغل بالأعراس، أي حدا بيشتغل بالمؤتمرات، كلها هاي توقفت نهائيا. لكن بالمقابل اللي عارف يشتغل ديجيتال وعارف يعمل أونلاين كونفرنسينج شغله كتير تحسن. هل عوض الخسائر بالله؟ لا، ما عوض 100%. عشان هيك الاقتصاد متوقع ينزل بنسبة 5.5-6% هاي السنة. أوكي، واو. طب هلا قبل ما ننهي حلقتنا اليوم أستاذ جواد، بدي أطلب منك straight up words of wisdom لكل ريادي عم بيسمعك. شو بتنصح الرياديين والشباب عشان يطلعوا بأقل أضرار من هاي الجائحة؟ بنصحهم باللي أنت بتعمله رجائي، اللي هو لا تفكر بس بالسوق الأردني. العالم هلا صار أصغر من قرية صغيرة. الإنترنت، البرودباند إنترنت بالتقنيات الموجودة، أنت هلا السوق تبعك السوق العالمي.
زي ما انت كيف البرنامج تبعك البوتنشل تبعه كل واحد بيحكي عربي. فمش بس هالمليونين اللي بيسمعوا راديو في عمان، لا 400 مليون اللي بيحكوا عربي في العالم ممكن يندلوا على البودكاست تبعك ويصيروا يسمعوا. فأنا برأيي فكروا بالخدمات اللي سوقها عالي جدا وكبير جدا بسبب انه صار متوفر البنية التحتية الإلكترونية اللي بتسمح لك انه العالم كله يكون السوق تبعك. وإذا كانوا مثلا بعد الحرب العالمية الأولى الناس كانوا يحكوا لك أرض الفرص هي أمريكا، هلا أرض الفرص هي وين ما بتقدر تحط فايبر أوبتكس إنترنت وتشتغل، هاي هي أرض الفرص. فمش محتاج تروح على أي بلد ثانية، بالعكس ممكن تكون في بلدك معزز مكرم، ممكن تكون في مزرعتك، لكن أنت عمالك تخدم العالم كله. وزي ما حكيت ركز على السوفت سكيلز، ركز على تتعلم أكتر، ركز على اللغة العربية واللغة الإنجليزية. صح. وبس. عندنا محتوى ضئيل احنا بالمحتوى اللغة العربي، فإيش لازم نركز عليه. تمام، يعطيك ألف عافية أستاذ جواد، وشكرا نورتنا على بالقناة اليوم وعلى الاستضافة المقابلة الحلوة. يعطيك ألف عافية. شكرا جزيلا، شرفتني وشكرا جزيلا. يسلم. أهلا. جمهورنا العزيز، ما تنسوا تعملوا سبسكرايب للقناة وريت للحلقة، وتابعوا قناتنا على يوتيوب إذا حابين تحضروها للحلقة. ولقانا معاكم بالحلقة الجاي من The Straight Up Startup.